في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الكرام وأخواتي الكريمات وأبنائي الغالين وبناتي الغاليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. وأول شيء مبروكين المطر، مبروكين الأجواء الطيبة، والله يهنيكم ويبارك لكم. الأمر الثاني، أنا سعيد جدا أكون معاكم اليوم، وأنا محظوظ، والله محظوظ أن أنا أجي إلى أبها، يعني خاصة أجي عند ربعنا وجماعتنا وأجي ضيف ولا ضيف، وأنعم بالرجال ومجالسهم، وأجدد مرة ثانية دائما أكرر، يعني يا جماعة هذه التضاريس سببها أنتم، ولا غريب عليكم الكرم، جزاكم الله خير. وخاصة ونحن في يعني الخيمة السياحية الدعوية الثامنة في أبها، وجزاهم الله خير المكتب التعاوني وكل من رعى وساهم وشجع وصرح وسهل، كلهم رجالا ونساء، جزاهم الله خير على هذا العمل الجميل. وهذا والله يا إخواني وأخواتي وأبنائي وبناتي نموذج على وتعاونوا على البر والتقوى. قبل لا أتكلم موضوع الأسرة، احنا يا جماعة ديننا شريعتنا الإسلامية شريعة واقعية، شريعة حياة. الآيات لما نقرأ وتعاونوا على البر والتقوى ما نقرأها هكذا، لازم هذه الآية نشوفها في حياتنا. طيب من الذي يتعاون مع من؟ من يتعاون مع من؟ نتعاون أول شيء مع الجميع، تعاون مع الجهات المختصة، تتعاون مع أصحابك في العمل، وأكبر تعاون أيضا هو تعاون في الأسرة داخل البيت. هذا التعاون نراه في الأسرة، وسبحان الله إخواني وأخواتي، حتى موضوع الالتزام بأحكام الشريعة الإسلامية أوضح ما تراها داخل الأسرة قبل أن تراها في المجتمع. داخل الأسرة لما نسمع مثلا اتقوا الله، هل نتقي الله في زوجاتنا؟ هل زوجاتنا يتقين الله فينا؟ لما نسمع تبسمك في وجه أخيك صدقة، هل نتبسم في وجه زوجاتنا وبناتنا وأبنائنا؟ يعني في أمور خاصة في البيت اللي هي بر الوالدين، هذه داخل البيت فقط، الأصل يعني يصل فيها. بس في أمور عامة لكن أيضا تكون داخل الأسرة. فالآيات كلها أخواني والله معي أروح أحاضر في بعض الدول، ما يعني أنا اليوم ما راح أتي بشيء جديد، الدين كمل الحمد لله، والأمر تم والنعمة تمت. إذا اليوم أتمنى لما ننتهي إن شاء الله مع بعض أن إحنا نتواصى ونتعاون أن نبدأ تطبيق شيء جديد من هذا اليوم، من هذه الليلة، خاصة والله يا إخواني وأخواتي موضوعنا اليوم هذا يعني أبغض موضوع إلى إبليس وأصحابه. مثل ما إحنا اليوم عندنا هذه الخيمة السياحية الدعوية، اليوم إبليس والشياطين والمردة عندهم خيمة ثانية، خيمة إبليسية لهم، لأن أعظم عمل يقوم فيه الشياطين هو أنه يفرق بين المرء وزوجه، هذا معروفة خالصة. طيب إذا احنا عرفنا أن هذا أعظم عمل عند إبليس، يبقى احنا عندنا أعظم عمل أن أيضا ما نتفرق عن أهالينا وأبنائنا. هل فيها آيات وحديث جديدة؟ لا، ما في آيات وحديث جديدة. أنا والله أتمنى على نفسي أول شيء، ثم على إخواني وأخواتي وأبنائي وبناتي، أن اليوم نطبق ولو شيء جديد. والله يا جماعة لو نطبق اليوم حاجة واحدة في بيوتنا من الكتاب والسنة، هذه فرحة عظيمة، لأن داخل الأسرة راح تنعكس على المجتمع كله. نقطة ثانية يا جماعة أيضا قبل لا أبدأ الدردشة، احنا بخير يا جماعة، أمة محمد بخير. أنتوا الآن في أبها وضواحيها وقراها، كم فيها من بر الوالدين، كم فيها من الكرم، كم فيها من العطاء، كم فيها من العمل التطوعي.
انا ما ابي يعني اذكر بعض اسماء اللي معروفين عندكم بالكرم والطيب، اللي حاط له مضاف حق عابر السبيل، مطابخ انا زرتهم، اللي حاط عطايا، اللي يسدد ديون ناس، موجود. فلذلك ما نسمع، والله يا جماعه لا نسمع حق المحبطين والامه هلكت ومجتمعنا هلك وابنائنا تمردوا وبناتنا. مو صح هذا الكلام يا جماعه. لكن في مجتمع، في من بناتنا من الحمد لله بخير كبير، وفي من بنات عسى الله يهديهم، واولادنا نفس الشيء. بس يا جماعه اليوم ننطلق احنا نتفائل، متفائلين. يقول لاصحابي ليش متفائل ابو خالد؟ ليش متفائل؟ اللي يؤمن باسماء الله عز وجل وصفاته لازم يتفائل. بيده السماوات والارض، ليش ما اتفائل؟ ليش؟ يجيب المضطر اذا دعاه، لازم اتفائل. ما السؤال ليش اتشائم؟ حتى يا جماعه على مستوى المجتمعات لا نتفائل ونعمل، ما وسعنا الجهد. نقطه ثالثه، قبل عده سنوات في الكويت صديقي عمه مدير اداره المرور، وهو من عائله معروفه. صديقي جاء حق والده او عائله لها مكانه يعني، قال له يبا من فضلك اتكلم عمي يعطيني رقم لوحة سيارة مميز. هذا في الكلام في القديم، الآن خلاص ما عاد الموضوع. أنا ما أعرف عن السعودية، بس في الكويت هذا انتهى، صارت الأرقام المميزة كثيرة. قال له والده، والد صاحبي، قال له رقم لوحة، قال أبي رقم فردي عمي مدير المرور. قال له ليش يا ولدي تبي رقم فردي؟ قال يعني أبي أصير مميز. قال بس ليش يا ولدي؟ قال يبا عمي مدير المرور، أنا أبي سيارتي يصير فأبي رقم فردي. قال له أبوه إن شاء الله يا ولدي بكرة أروح حق عمك وأطلب لك رقم رباعي 4 أرقام. الولد صاحبي افتكر أن والده ما فهم، قال لا يبا عسى الله يسلمك أبي رقم فردي واحد. قال له ليش يا ولدي؟ صديقي شوية ما صديقي بار أبوه بر، بس من داخل يقول يعني قال لي يا ولدي إذا خليت سيارتك هذه مميزة ووقفت في موقف الوزارة ونزلت دخلت مع الموظفين تصير مميز؟ قال لا ما أصير مميز، بس إذا جلست في السيارة أصير مميز. قال له ليش ما تصير أنت رقم فردي مميز؟ ليش السيارة؟ يقول أبو خالد أنا وإخواني إذا رحنا وزارة أو مكان، كانوا طلاب وقتها، يقول في المدرسة أما أنا الأول أو أخوي الثالث، إذا ما فزنا مو الأول في الدراسة إحنا الطلاب المثاليين يا فايزين مسابقة معينة، وإلى اليوم هو مميز. فإحنا المقصود فيها اليوم كمسلمين إخواني وأخواتي، لقاءنا اليوم المقصود كل واحد فينا شلون هو يكون مسلم مميز. بس إذا جلسنا وقلنا شوف الدعاة، شوفوا المشايخ، شوفوا فلان، شوفوا فلان، زين وأنت، أنا وأنت. فأنا أتمنى يا جماعة اليوم فينا بركة، الحمد لله الخير في مجتمعنا، والله الخير يا جماعة عندكم، والله في السعودية في المملكة العربية السعودية والله العظيم آلاف النجاحات، آلاف ما أقول عشرات، آلاف النجاحات اللي أسميها لكم مكتوبة بأرقام وشفت بعيني. بس احنا مو اليوم، مو موضوع اليوم نتكلم على مستوى الدولة. موجود الخير، البر نفس الشيء، عندكم عجائب في البر، في أمة محمد بخير يا جماعة. هذه الروح اللي احنا نشتغل فيها اليوم. هذا التجمع المقصود فيه ان كل واحد فينا لو طبق زيادة من شرع الله عز وجل نقطتين الليلة كثر الله خيره. طيب هل في حد معين حق هذا التميز او هذا العطاء او الأسرة لا ما في يا جماعة. انا اجيب مثال، قبل تقريبا يا جماعة بالضبط 1 و10 شهور بالضبط، واحد من اصحابي صديق عزيز عليه مدير مدرسة وتقاعد، وهذا مدير المدرسة قيادي كان يقود المدرسة، مدرسته كانت الأولى على مستوى المنطقة كلها. كل سنة مدرسة إعدادي لا إخواني أخواتي ما في معلم يدخن، ما في معلم يدخن سيجارة، المعلم مو الطلاب. إذا المعلم ما دخن هل يدخن الطالب؟ ما يدخن الطالب، هو ما يدخن.
المعلم لازم يحضر بهندام مميز، المدرسة بالفسحة هدوء، الأبواب مفتوحة، ما في طالب يعتب برا الباب، ما في مفتوحة الأبواب. ويفوزون كل سنة في جوائز التميز التربوي، ويكرم حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الله يطول عمره وأعماركم. متزوج عنده عيال وعياله متفوقين، وعلاقته مع زوجته طيبة الحمد لله. وزوجته يا جماعة قريبة من طريقة هنا العادات القديمة، الزوجة اللي الطيعة الهينة السمحة اللي طيع عند الزوج، وفيها شيء بعد آخر قريبة من بعض. عندكم النساء اللي هنا ما زالوا موجودين اللي عندهم حكمة. أنا أظن في العادات موجودة عندكم، يكون امرأة في الحي إذا اختلف زوج مع زوجته تصلح بينهم، موجود هكذا في العادات. يقولون أول فلانة يروح الزوج يشتكي عندها على زوجته، والزوجة تشتكي على زوجها. وأنا بس ما بيكون محابي، أنا أعرف أم صديقي هنا، ما أبي أسمي القبيلة يا جماعة، لكن أم صديقي هنا كان إذا راح لها الزوج يشتكي تعطيه فلوس، تقول عط زوجتك راضها، وتنادي الزوجة كأنها ما تدري، وهي بنت شيخ. الشاهد صديقي هذا يا جماعة مريض، في سكر وضغط وزلال وأملاح، وجسمه الماء ما ينفرز بسهولة، وياخذ حبوب يتخلص من المياه، وإذا مشى يمشي بهالطريقة. مشيته بطيئة، الآن عمره 62 سنة الآن، وتبارك الله ضخم، الله أعطاه بسطة في الجسم وفي العقل. زوجته نشيطة ما فيها إلا الصحة. ذاك اليوم مسمع قرآن الصبح، كانت على وشك تختم القرآن الكريم، ومتصدقة، أنا على صلة بصدقاتهم وزكاتهم، وطابخة الفطور العشر الأوائل من ذي الحجة في وقتها، بتروح تبارك حق ناس انسباهم ما تطلع. اخواني خواتي، كلمة حق الخوات، الزوجة العاقلة تتكيف مع زوجها ما يستطيع يطلع بسهولة، حركته ثقيلة، غيرت حياتها، صارت بيتوتية. ما قالت لا هو يجلس ما في شيء ولا هو مخرف ولا أبدا، لا هي كيفت حياتها عشان تناسب حياة الزوج. وهي طبيبة دكتورة استشارية كويتي وكويتية. ذاك اليوم رايحة بس بتبارك وترجع، خلصت شعرت بتعب بسيط، قالت حق بناتها، معاها بناتها الثنتين، بناتي جيبوا لي ماي السيارة، ثم جابت وتشهدت 20 مرة بهدوء وتوفت. الله يرحمها. كانت تحمل زوجها على كف الراحة، يعني الدلعة الدللة طيعة، وصاحبي عصبي. انتم الحمد لله في المنطقة قليل عندكم عصبيين صح؟ لا قليل، يمكن 10%، أكثر 12%. صاحبي حار عصبي، وكان أول عصبي يمد ايده، بس مو في البيت. لكن اخواني واخواتي، لقائنا اليوم ركائز الأسرة، كانت تتعبد الله عز وجل في زوجها. هو عصبي، هي صارت هادية. شوف عصبي، يقول ابو خالد قسم بالله 33 سنة عمرها ما زعلت علي ولا رفعت صوتها، وكل مرة أنا أزعلها يقول وهي تراضيني. 33 سنة أنا المخطي هي تراضيني. هل هذا فرض أو واجب؟ لا، هذا إحسان. هذا إحسان يا جماعة. أنا بقول كلمة حق خواتي الكريمات وبناتي، هذا إحسان. ولا من حق المرأة تزعل؟ ايش صار في صاحبنا اليوم؟ موجود، لكن حزن شديد عليه، ما عنده اعتراض على امر الله عز وجل ابدا. لكن يا جماعه طبعا يتصدقوا عنه، لا يعني، لكن يا جماعه هاي كلمه حق اخواتي وللجميع الصحه وطول العمر. كل ليله قبل لا ينام يقبل فساتينها في الخزانه. وكان يوم وفاتها عندها فستان جايبتها من المصبغه من الغسيل، يعني داخل كيس نايلون معلقته على اساس تحتاجه بعدين. قبل كم ليله ياخذ الفستان يلمه ويبكي، ما عنده اعتراض، العين تدمع. وقبل 4 شهور
وصل في الموضوع أنا خفت عليه والله. بعد ما صلى العشاء والسنة جالس رفع ايده قال يا رب أنت تحيي الموتى رجع لي نوال، زوجته الدكتورة نوال، أنت تحيي الموتى رجع لي نوال. ما ترجع، وعنده يقين ما ترجع، محسوم الأمر. لكن يقول أبو خالد أعرف ربي، طلبت. هذا الموضوع الآن إيش المقصود فيه؟ الزوجة كانت تتعبد الله في زوجها، يغضب عليها، هو عصبي ما يقدر يطلع، أيام صحته كان يسافر ويطلع، ثقل، تكيفت. سؤالي إلى أخواتي الكريمات، كيف استطاعت هذه الزوجة رحمة الله عليها دكتورة نوال، وهذه فرصة ندعو لها والله العظيم يا جماعة، يغفر لها ويرحمها ويغمد روحها الجنة، كيف استطاعت أن تجعل هذا الضخم؟ يا جماعة أخواتي بقول كلمة، هذا صاحبي كل كم سنة يضرب ولي أمر، مو طالب. أنت تخيل مدير مدرسة يضرب ولي أمر، وكل كم سنة يضرب معلم. إذا المعلم أخطأ بالقيم في القيم يمد يده عليه. كيف هذا الإنسان استطاعت هذه الزوجة؟ أنا أقول لكم السر يا جماعة، إنها اعتبرت الزواج تعبد الله، تتعبد الله عز وجل في زوجها. ولا زوجها مش حبيب كريم نشمي لكنه حار ويمد الإيد، اسمه في البيت. احنا لقاءنا اليوم يا جماعة اللي فينا اليوم شخص عصبي يخف شوية 10%، شخص في جفاف يخف يا جماعة 10%. يعني والله يا جماعة ما نسمي المنطقة دولة خليجية، قبل 10 سنوات 15 سنة يقول واحد من الاشخاص هو من احدى القبائل، احنا قلنا ما راح نسمي القبائل، من قبيلة معينة، يقول والله العظيم إن أول ما تزوج من شدة الحياة عنده، يقول زوجته عطست، يقول استحيت أقول لها يرحمك الله. هذا أمر يخالف الشريعة الإسلامية، يخالف هدي الرسول عليه الصلاة والسلام. هل هو يقصد؟ ما يقصد طبع، يقول والله ما قلت له يرحمك الله. طيب هل هذا أحد يقول خلاص عاد أنا هكذا إلى أن ألقى الله عز وجل؟ ليش؟ يحتاج الواحد يخف يا جماعة، يخف. واحد يصرخ على الأبناء كثير، واحد كل يوم زعلان، واحد كثير الطلبات، يرهق الآخرين، مرهق. احنا هذا المقصود في الخيمة السياحية الدعوية يا جماعة هو التغيير. هل في أحد يستطيع يغيرنا؟ لا، إلا الله سبحانه وتعالى. والله لو يجي أحسن محاضر في الدنيا ما يغير. إذا الواحد من داخل مو ناوي يغير ويتعبد الله عز وجل في التغيير ما يتغير. مثل اسمع، واحد من ربعي داعية في الكويت، شيخ من قبيلة العجمان، أبغى بقولها بالكويت فيها شيء إيجابي. قبل أسبوع احنا متعشين عنده، خلصت العزيمة، عزيمة عادية ولا وزوجته ولا هي مريضة ولا فيها شيء، الحمد لله طيبين وبخير وميسورين الحمد لله. وجاي أحد مشايخ السعودية وتعشى عنده، والعزيمة صراحة زوجته طابخة في البيت، طبخ بيت وما قصر. أول ما راحوا المعازيم دخل على زوجته وحب راسها، مع أنه ما هي زعلانة ولا مزعلها. يعني أنا ما أدري هني العرف إيش عندكم لما أم العيال تسوي العزيمة وتتعب، إيش العرف؟ شو تقول لها؟ والله ما أعرف يا جماعة إيش العرف. أنت تقول كثر الله خيرك ولا زين هني حولها ولا حولها؟ يعني مو حولها. الشيخ يقول حولها وين؟ هني حول الكلام افتكرت الشيخ يقول لا يعني حول هني يعني يا جماعة هذا صديقي وهو من قبيلة وأقرب إلى البداوة في كمنطقة وقبيلة. الآن حبة الرأس ما في نص في الشريعة الإسلامية يقول الزوج يحب راس زوجته، لا مو هذا المقصود. الشريعة تقول نكرم زوجاتنا، بس خيركم لأهله، بس ما تقول الشريعة يعني لازم، لا مو هذا المقصود، مو هذا المقصود. الإكرام يعني هذه الكلمات. واحد من ربعي زوجته بقولها بعبارة،
والد صديقي ساكن عند صديقي في بيت ابوه، وابوه ثقل، فيروح بالليل يتفزع يشوفه، حاطين ممرض حق ابوهم يشوفه. ذاك اليوم الساعة 2 الفجر زوجته ام فواز صديقي راحت طلت على عمها، ساعدته يروح عزكم الله الحمام، قالت حق صديقي ابوك روح شوف ابوك. يعني راح شاف ابوك وتوفى، تشهد وتوفى. الزوجة مرات كيف تكسب ود زوجها؟ تبر والده، ببر والده. ولذلك في القصيم في قرية اسمها الهلالية، قرية بعيد عن بريدة يمكن نص ساعة. واحد من ربعي اسمه ابو شايع، يوم جت والدته في مرضت ثقلت، نادت ابو شايع تعال يا ابو شايع. قال سمي يمه. قالت له يا ابو شايع، اخواني واخواتي شوفوا الكلمة، قالت له يا ابو شايع ترى ام شايع قرص. ام شايع قرص، تقصد قرص خبز. يلا اخواني من يقول ايش قصدها؟ ايش تقصد؟ ام شايع قرص قوية؟ وين اللي قال قوية؟ يا الله يحفظك، قول يا ولدي. ايه صح، قوية تمام. ايه زين ان شاء الله. وين الثاني قال قوية بعد؟ يعني قوية تشيل اشياء مثلا. ها يا سلام عليك، انت تعال عندي، حياك. من اللي قال جيدة؟ حياك. هذه جواز من اخوانكم. كيف الحال؟ ايش اسمك؟ خالد من؟ خالد سيطاف العمري. ونعم والله. سم إجابة روعة. ايش اسمك؟ يا سلام عليك، انت متزوج؟ لا. سلام، مع عيالك مو معاك؟ الله يحفظك. يا جماعة ام شايع قرص تقصد لا تتزوج عليها. القرص يشبع، تقول له مشايع قرص مو تمرة، ما هي تمرة، ما هي كليجة، فتبي توصيه قبل وفاتها لا تاخذ عليها. مشايع قرص هذا المقصود. الآن لو نبي ناخذ مشايع قرص ونحطها في الشريعة الإسلامية، ايش القرص هذا كيف نحوله مفاهيم شرعية؟ إذا نظر إليها سرت، وإذا أمرها طاعت، وإذا غاب عنها حفظت، كما جاء في قول الرسول عليه الصلاة والسلام. هذه قرص، هذه قرص. بس والدتها ما هي مفتي ولا داعية، بس جابت له بالأخير أم شايع قرص. احنا اليوم يعني هذه دعوة للأخوة والأخوات أو الأخوات، والله العظيم يا جماعة يبي لها دورة نسميها مهارات القرص. شنو يعني الزوجة القرص؟ لأن الحديث عن الزوجة، بس وصية أم الزوج ما قالت له خذ عليها، ما سكتت، آخر ما تودع في الدنيا تقول له أم شايع قرص. لأن هذا الكلام والله يا جماعة أبو شايع إذا أحد عزمه قال له أبو شايع الغداء، قال إن شاء الله ربع ساعة وأكلمك، يتصل في زوجته أم شايع تسمحين لي أروح العزيمة؟ يقول أبو خالد برت أمي أكثر مني، ما عمرها مشت قدامي تمشي تحاذيني. يقول تحب عيال، يقول تحبني أكثر ما تحب عيالها. قاعد يوصف يعني ليش هي قرص. البيت مرتب، الصوت مو مرتفع، اللي هو مواصفات اللي نقراها اللي يقولونها علماءنا في الشريعة الإسلامية. فهذا يعني هذا كله. بس يا جماعة أنا أتمنى اليوم إن إحنا فعلا لو نطبق شيء واحد يا سلام كفينا. يا جماعة أنا اليوم الدردشة ما راح أتكلم عن الآيات ولا حديث، لأن محاضرات كثيرة بهالمجال، فأنا راح أبدأ من حيث انتهى إخواني وأخواتي من الدعاة ومن العلماء. الثقة بالله. بس أقول كلمة يا جماعة، اللي بيده اليوم خلنا نفترض أحد من إخواني ومن أخواتي زعلان مع زوجته، نفترض، أو زعلان على ولده، نفترض. فواحد شو يقول ولدي مشكلة، والله ولدي ما له حل. الكلمة شرعا ما تجوز. الكلمة يا جماعة، الكلمة شرعا ما تجوز، ما له حل،
تألي على الله عز وجل. ما تجوز الكلمة. اللي بيد السماوات والأرض ما يحل مشاكلنا مع أبنائنا. الكلمة خطأ، نتعوذ من الشيطان. مهما كان الولد. مرات احنا يا جماعة، احنا مرات احنا فينا عيب. مثال ثاني، واحد من أصحابي في دولة خليجية، مو عندكم، داعية وملتزم وما شاء الله الله عطاه علم. جاه ولده عمره حول 18 سنة. الولد في واحدة من الأمراض شوية، يعني التفكير مو ناضج، يروح المدرسة ويطلع، لكن في شوية قصور شوية في المهارات العقلية. يقول ذاك اليوم راح المدرسة، مدير المدرسة صرخ عليه، فالولد اعتذر، صرخ المدير، الولد فصل وشتم المدير شتيمة عدلة. اي يعني شتيمة مو اجلكم الله، مو كلمة حمار وكلب، لا واحدة فيها ام وكذا الى اخره. لا سوقية، الشتيمة سوقية مرة واحدة ما تنقال. المدير غضب واتصل في الاب، ولدك شتمني شتيمة معشارة كلش فيها دم. والد صديقي بعث شخص قال له روح جيب ولدي من المدرسة. جاب الولد من المدرسة، في الطريق المندوب يقول حق الولد يا ابني هذا استاذك، هذا المربي، تشتمه. قال لي والله انا غلطان اسف. اي بس انت يعني كذا. قال له تدري بعد خذها اللي انت واحدة نفس الشتيمة، معلق على نفس الشتيمة ما غير، واحدة هذا قال حق ابوه انا بعد شتمني. صديقي الداعية جلس ولده، يا ولدي غضبان، انت كيف تشتم مديرك مربي الاجيال؟ قال انا اسف حقك علي، بس اسف كل مرة اسف. انا اسف حقك، اسف وين اصرفها؟ وين اصرف اسف؟ غلط على الرجال، بعد المندوب غلط عليه. قال لي انا غلطان حقك علي ما اعيدها. قالوا كل مرة نفس الموضوع. قال له تدري عيل بعد انت خذها. يقول صديقي، يقول خادي هي شتيمة. الآن بالله عليكم من اللي غلطان؟ المربي غلطان خالصين. قال لك آسف، قال لك حقك علي، قال لك ما عيد، قال لك سامحني، خلاص. لا والولد قاعد، ما قال المدير غلط علي، ما قال المدير غلطان، ما قال المدير كذا. ان شاء الله حق الله يقول خالد عمره ما شتمني هالشتيمه، شيخ وداعيه. قال له تدري عيل انت ما منك فايده، يلا صف، مثل اللي قتل 99 نفس، صف وياهم. احنا يا جماعه الصراحه، وانا والله احنا يا جماعه انا منكم، مو ماني اولكم، منكم وفيكم. مرات احنا نرهق الابناء. قال اسف، مره ثانيه اسف، اعتذر، جايحه براسك، خلاص. خاصة ان الولد اول مرة يشتم المدير، مو متعود. احنا نراجع انفسنا. والله يا جماعة هذا موضوع انا ارجو من اخواني واخواتي حتى يعني يعطونا فيه خواطر دروس. بينما الرسول عليه الصلاة والسلام رغم شناعة ما عمل فيه اهل مكة قريش، رغم اللي عملوا فيه الهوايل، ما تظنون اني فاعل بكم؟ قال اخ كريم وابن اخ كريم. الاعتذار الجميل لازم ايش يقابله؟ الصفح الجميل. الاعتذار الجميل يقابله الصفح الجميل. احنا يا جماعه بنروح بيوتنا الان، اسالكم بالله عز وجل، اللي مختلف مع ابنائه مع زوجته وصار اعتذار، اسالكم بالله انكم تتغافرون تتسامحون. واخواتنا نفس العمليه، ماخذين بالخاطر خلاص، لا راح نخطئ ونذنب ونستغفر ونتوب ويتوب الله عز وجل علينا. ما في واحد يقول خلاص شلون ما لنا فايده. قبل كم يوم اخواني اخواتي، واحد من اصحابي صديق ولده البيت نظيف، صار ما صار الولد دخل مخدرات. الان عاد صار خلص هالموضوع قبل عده سنوات. الاب اول ما صار الموضوع جاء استشارني، ابو خالد ولدي اخذ مخدرات، مو يعني حشيش حرام بس اقصد الحشيش،
ممكن الفكاك منه بسهولة. أما الهيروين هذا إدمان يبي له شغل. وعالميا نسبة اللي يتشافون في المصحات النفسية عالميا مثل ما يخبرني أحد المتخصصين النجاح 7%. في أشياء أخرى إيمانية مثل احنا عندنا الشيخ البلالي في لجنة بشائر الخير نسبة النجاح مرتفعة لأن فيها جانب إيماني، قال الله وقال الرسول عليه الصلاة والسلام. فصاحبي قلت له والله اسمع يا أعرف الولد والأب أخو دنيا، قلت أمامك مشوار طويل، عندك اختيارات، يا توقف مع ولدك يا تتخلى عنه بدري لأنه راح يبهدلكم، أنت داخل موال طويل. وفعلا قال لا والله بوقف مع ولدي. الولد وقتها عمره حول 17، وقف معاه يا جماعة، وداه يعالجه، وقف معاه، مر بمشاكل، القصص المعروفة، إلى أن الله سبحانه وتعالى من عليه بالتعافي وتشافى الولد. استمر بعد 2 انتكس، رجع وقف معاه صاحبي، انتكس وقف معاه، الآن خلاص ثبت استقر. يوم عيد الفطر الولد باعث حق أبوه رسالة يقول له يا كل حياتي. الولد يقول حق أبوه يا كل حياتي. ليش قال له الكلمة؟ ليش؟ لأن عرف أبوه أسد ما تخلى عنه، رغم أن المخدرات ثقيلة يا جماعة، أسأل الله يحفظ أبنائنا وبناتكم من هالموضوع، لكن هل كل واحد هذا على مخدرات وقف مع والده، أنت ما توقف مع ولدك في موضوع حادث سيارة لا قدر الله، ولا درجات في المدرسة، أو متشاجر، أو درجاته نازلة، نزلت الدرجات، نزلت، مو آخر الدنيا. واحد من أصحابي بالكويت ها النتائج الأخيرة، ولده بالصف السادس، والولد ذكي وقيادي لكن ما يحب الدراسة. ذاك موصي والده على حاجة، يقول لي صاحبي جيت البيت قال ها يبا بشر، قصده جبت الحاجة، قال لي كاي جبتها، يقول حق أبوه كفو الذيب. الولد يقول حق أبوه، يقول أبو خالد والله فرحت ولدي يحفزني، كفو الذيب، يقول كأني مسوي العمايل، كفو الذيب. ما نجح في المدرسة، مو دور ثاني. بتعرفون بعض الشباب لما تقول له ها كيف النتائج، في واحد يقول لك والله عندي دور ثاني في مادة، نجحت في المواد بس رسبت المادة. في واحد شو يقول لك الحمد لله نجحت في 3 مواد، يعني في 7 مواد عليه السلام. هذا الآن هذا احنا موجودين معنا ابنائنا وبناتنا من الأسرة الوالدين والأبناء، وإذا وسعناها شوية دخل جدين والأحفاد. هذه الأسرة. هل اليوم تروح واحد ثاني من ربعي من قبيلة معينة يقول أبو خالد أقرب حق البداوة، يقول أبو خالد سمعت محاضر يقول لم ولدك، ضمت الولد زينة مثل ما كان يسوي الرسول عليه الصلاة والسلام، كان يقبل الأبناء. القصة المعروفة اللي استنكر واحد من الأشخاص أتقبلون أبناءكم يا رسول الله؟ إن لي 10 من الأبناء ما قبلت أحد منهم. المهم الحديث معروف. فهذا سمع محاضرين إسلاميين، يعني المحاضرين اللي يرجعون حق الكتاب والسنة، أقصد يستشهدون بالكتاب والسنة، بكذا قالوا ضم ولدك في اليوم 3 مرات. يقول عندي ولد عمره حول 8 سنوات لكنه تبارك الله يحفظه كثير الحركة، كثير النشاط، يسوي مشاكل. فقلت يقول أنا ما عندي إيمان بهالمواضيع، ضم ولدك ما ضم ولدك ما. بس قلت، فيقول ناديته تعال يا ولدي، جاء يقول أنا سمعت في المحاضرة ضمه لمدة دقيقة، تعال يا ولدي، أخذته وضميته. يقول بعد 10 ثواني قال لي وبعدين؟ الولد يقول حق أبوه وبعدين؟ قلت ما منك فايدة. لا كله الولد أول مرة دقيقة كثيرة عليه، الولد كثير الحركة، تحطه دقيقة قاعد مسوي كذي، قال له وبعدين؟ بس اللي عجبني بهذا الشخص، هذا في الكويت القصة اللي الموضوع صار له 10 أيام، اللي عجبني في الموضوع يا جماعة إنه حاول يطبق.
ما يصير واحد يقول لا ما طبق، هو لازم. الحين مثلا بعض خواتنا يقولون كل احنا كل النساء كل الزوجات كل مو الرجال. تقول حق الرجل يقول احنا يوم القيامه الله ما راح يسالك انت بديت اول ولا ثاني، يقول لك ايش عملت؟ هذا السؤال يوم القيامه. فانا اليوم ودنا يا جماعه احنا من خلال جزاهم الله خير البث اخواننا جزاهم الله خير، نبي نتعاون الاسره. اول ركائز الاسره هو المرجعيه الكتاب والسنه. انا جاي بعد قلت انا راح امر على الايات والحديث يا جماعه لان سبقوني اخواني. نقدر نشوف الاسره من 5 جوانب، نمر بسرعه بعد عندنا شويه سوالف قدام. الجانب الاول فوق في المربع فوق يمين فوق العلم والمعرفه. يعني جماعه حتى اللي منكم مقبل على الزواج منو ناوي منو قريب خاطب تو كاتب الكتاب من الحضور ما شاء الله اللي صور مو متزوج احسن لها افتكت منك هي افتكت منك زين الله يبارك لك يسعدكم. اللي تو متزوج او تو منو تحديث عهد بالزواج منو متزوج تو صار له 10 سنين الله يزوجك ودود تحبها وتحبك تسعدها وتسعدك. يا جماعه اول شيء العلم المتزوج الله يحفظ يا الله ونعم الزوج والله ما دام هالابتسامه. تعال بعطيك هديه حياك عجبتني حياك هديه مو مني من ربعكم. اقول منو متزوج يقول ايش اسمك؟ يا سلام طارق من؟ ونعم والله يعني ايش ابو عايض يسمونك؟ ابو عايض ونعم يا ابو عايض هذه هديه ابو عايض سم. زوجتك حاضره مع النساء؟ يا جماعه الركن الاول في ركائز الاسره ان كل واحد فينا اما انه يقرا يشوف اليوتيوب يسال مشايخ يسال اللي قبل الخبره المعلومات هذه يا جماعه مهمه. جزء منها فقه الزواج احكام الزواج الحقوق الزوجيه الجانب المعرفي. وجزء منها يا جماعه بس طبعا ما اقدر اتبحبح فيه الحين في الموضوع لانه مو مجالي لكن في دكاتره متخصصين في جانب اللي هو العلاقه الخاصه. يعني يا جماعه اوصوا ابنائكم اخوانكم المقدمين على الزواج يقرؤون في الموضوع والكتب موجوده بالعربي الحمد لله اليوم وفي كتب يعني رزينه ما فيها فحش ولا فيها صور. وصوا عيالكم يعني واللي ممكن على وشك الزواج انه يقرا هذا جانب معرفي. هنا ايش الخلاف بين الزوجه والزوج؟ هل هي ملزمه بالطبخ؟ هل هي تطيع في كل حاجه؟ هل يقدر يمنحها تروح بيت ابوها مثلا ولا اخوها؟ احكام فقه الزواج احكام الزواج ايش مفهوم القوامه؟ هذا كله بهالجانب. وهذا يسوي للاسف يجون بعض الاشخاص يطلعون اراء ما لها اصل في الشريعه الاسلاميه فتسوي اشكال. هذا النوع من المشاكل في الاسر هذا يا جماعه مرد الشريعه الاسلاميه العلم المعرفه. بر الوالدين نفس الشيء. هل الاب يلزم ابنه يدخل هندسه مع ان الولد وده طب مثلا؟ هل الولد اذا ما راح حسب ما رغب والده يعتبر عاق؟ هذا جانب معرفي يسألون فيه اهل العلم. تحتها المهارات هذا مو معرفه. هذا الان الولد اللي قلت قال حق ابوه يا كل حياتي هذا عنده مهاره الشكر والتقدير المهاره عنده. طيب ايش اصلها المعرفي؟ الشكر مثلا. كيف يبي يعبر عن تقديره لوالده مثلا؟ ايش احكام التعبير عن الوالد؟ اذا هذه يا جماعه ممارسه. النوع الثالث الاخلاق. شريعه اسلاميه مباشره اخلاق الرسول عليه الصلاه والسلام سلفنا الصالح والعلماء. هذا الجانب يا جماعه هو اللي يسوي مشاكل كثيره. شخص يا جماعه يدخل ما يبتسم البيت داخل متجهم. شخص يصرخ خلاف اللي هدي الرسول عليه الصلاه والسلام. شخص يقبح او الزوجه زوج بذيء يصير عنده بذاءه يعني تجرح. شخص يعاير في سمه يعاير زوجته يمن على الزوجه هذا موضوع اخلاقي. النوع الرابع ذوقي
هذا أخف. إيش يعني؟ بعض الشباب الله يصلحهم ما يهتم بهندامة العطر ولا ما يهتم. طيب لو ما حط عطر يأثم؟ ما يأثم. بس يا جماعة بعض الأشخاص جاي من طبيعته فيه طبيعة أكله سوقي في الأكل. الزوجة أمامه جاية من بيت مرتب، يقعد ياكل. يجمع لكم الحشيم والكركة، ياكل دخل مضبوطة، ها صبعه راح لداخل، وزوجته قدامه مسكينة يعني يقعد معاهم ياكل سمسم، يقعد بعدين يدور السمسم، مرات السمسمة تروح فوق بين اللثة وبين الفم، يدورها يبي يشفطها، وزوجته معاه تتقزز، الا اذا هي مثله عاشوا اثنين، هو كذي وهي مسح سكاني، يسوي مسح. ذوقي طبيعة. يا جماعة أنا عندي واحد من أصحابي صيف وشتاء ما ينام إلا إذا استحم. يقول أبو خالد أنام على سرير جنبي إنسانة، ما إيش بيني وبينها؟ ما في مسافة. ما يقول كيف أنام جنب إنسانة أنا ما استحم، حتى لو ما كان فيني شيء يعني. بس يقول والاستحمام سهل اليوم بفضل الله عز وجل. ما كل ليلة ما ينام. يقول أبو خالد أنام راحتي، أحط طيب، يحط طيب ويجي حتى لو ما كان في شيء خاص، لأنه يقول أبو خالد هذا أشياء يا جماعة ما يؤذي الله. يا جماعة حتى اللبس، لاحظوا يا جماعة أنا قاعد أقول في الأذواق مو في الأخلاق. حتى إخواني وأخواتي، بعض الرجال أكثر من النساء عادة في هالموضوع إحنا أسوأ. حتى ما يهتم بلبسه، يقعد معاهم البيجامة هني عليها شوية عريكة، شوية عليها هني مشقوثة. من لبسه تعرف إيش ماكل؟ من اللبس ماكل مندي، أبد رسوم، حنيذ، اللي هو كله كبود كبدة ماكل كبدة حاشي يعني. يقصد يا جماعة ما حد بأي كعك، اللي هو شارب شيء عصير هني صاير. مو أخلاق يا جماعة، بس الرسول عليه الصلاة والسلام ما في مثله بالذوق، باللبس، الأكل. أكل الرسول عليه الصلاة والسلام ذوق. ما يأكل ثلاث أصابع، ما يكبر اللقمة الكبيرة، يمضغ الطعام. الماء ما ياخذه هكذا، الماء ما بالكم باللقمة. ذوق. اللباس، يحب الطيب، جلسته ذوق. جلسة الرسول عليه الصلاة والسلام ذويق، كلماته ذوق. فإذا يا جماعة الخامسة المشاعر في الأسرة، في ركائز الأسرة، في المشاعر اللي هو الحب، السرور، الفرح، داخل مشاعر. وتسوي الغيرة يا جماعة. بعضكم تغار زوجته، تغار من حقها تغار الزوجة، لا تزعلون عليهم، خلي يغارون، من حقها الغيرة. طبيعي. أنا بدي بس أمشي بجي هذا ذكرتها باختصار يا جماعة. هذه الصورة إيش علاقتها في الزواج؟ لا تضع لك طموح كبير جدا في الزواج، لا ترجو من الله الخير، لكن لا تقول لا أنا تزوجت وتوقعت زوجتي اللي تكون كأنها الصحابية، زوجتي بيها تصير مثل أمهات المؤمنين. إذا تقدر زين، لكن أنت بعد تكون مثل عمر رضي الله عنه، عشان هي تصير بعد مثل أمهات المؤمنين، تصير مثل الرسول عليه الصلاة والسلام. إذا تبيها مثل أمهات المؤمنين، يعني يضع صورة خيالية غير حقيقية. وصار قصة عندكم هني في الجنوب يا جماعة، قبل 4 سنوات واحد تزوج بنت عمه. أول ما تزوجوا سافروا سياحة، رجعوا أجروا شقة قريب من بيت عمه. أول يوم بنت شابة جيل اليوم كثر الله خيرها، سوت له الغدا بيتزا، سكت أكل. ثاني يوم دجاج بالفرن. ثالث يوم قال اسمعي بنت الناس، أنا بيتزا ودجاج بالفرن هذا ما يجيب راسي، أنا أبي الشغل. قالت والله ما أعرف. قال ما تعرفين، روحي بيت أهلك وخذي أغراضك. خذت الأغراض، راحت بيت أهلها، نزلهم عند الباب. عمه جالس أبو البنت عنده مجلس
شاف البنت نازله بشنطه كبيره، عرف ان الموضوع، زعل. قال حق البنت وهو قاعد ينزل وش داخل، عسى ما شر. قالت له يقول طبخي مثل طباخ امه، مثل امه. قلط ابن اخيه في المجلس، قاعد جيب يمشي، قال لا والله ما تمشي، والله ما تمشي الا بغداك. جلس، يوم صار شوي قال يلا يا ولدي عندهم عزكم الله حلال غنم، قال له اختار ذبيحتك غداك، حللها وعلقها واصلخها. قال ما اعرف اصلخ. قال ابوك يعرف يصلخ؟ قال ولدي والله ابوي يعرف يصلخ. ناد زوجتي يا عمي اخذها معي. تبي البنت تطبخ لك؟ طباخكم صعب يا جماعه، نساءكم يا جماعه كثر الله خيرهم، الطبخ ياخذ 4 ساعات. العريس والله عليك طبخ والله ثقيل، شغل، مو طبق واحد، اطباق. يعني ذاك اليوم يمكن قبلها بليله وهي تطبخ، تعب. يعني لا يصير في باله، وزوجاتنا نفس الشيء، لا يتوقعون منا ان احنا ملائكه، لا مو ملائكه، احنا بشر وهم كذلك بشر. فيعني هونوا. بجي حق رسمه يا جماعه عشان الوقت انا اعرف قبل لا يدركني. مثلا يا جماعه هذه الصوره، ايش المقصود في الصوره؟ اسره كلها فيها مشاكل، كل يوم يتعاركون، كل يوم. ايش الحل؟ هم يطفونها، يتعاركون ويحلون. ايش الحل؟ يقصون الجذر اللي يسوي لهم مشاكل. مثال، الزوجة عصبية، زوجة عصبية، الزوج يتكلم تصرخ. والله يا جماعة واحدة من الحالات اللي عرضت علي استشارة، الزوجة لما تغضب يقول زوجها تكسر ترمي، يعني اللي هي اللي احنا باللهجة قرش نقول القنينة اللي فيها العطر، يقول تاخذها تكسرها. وهو عاقل لما تحذفه، رجل وكفو وقيادي، لما ترميه بالزجاج يوخر ويقول الله يسامحك الله يهديك. يقول عقب ما تهدي يروح يحب راسها، وهي ضاربته اي والله بقاروره. كيف؟ لا والله، يقول والله ابو خالد والله ما مديت ايدي والله. واحد من اصحابي اخذ على زوجته ثانيه، لما دخل عليها اول دخله خذ زوجته رفعته وضربته في الجدار. يقول ابو خالد والله ما رفعت ايدي، والله ما رفعت ايدي. وصاحبي تبارك الله بعافيه، بس شوفوا الغيره من حزنها. يقول خالد رفعتني ورفعت بالجدار، رفعتني ضربتني في الخزانه فيها زجاج فانجرح نزف، ورفعه ثالثه في الارض هدت. اي والله من ربع الجنوب، والله العظيم يا جماعه. عاقل عاقل. يقول ابو خالد عيب ارفع ايدي، انا ما ارتكبت ذنب. ويقول والله ما الاولي مال قاروره، يقول لا بس اوخر. يقول هذا صرت بس غيره، والان مستمرين مع بعض ويقدر يطلق. لكن يا جماعه الاسر لما نقول هذا، وين المشكله؟ مثلا ما عندنا بعض خواتنا عصبيات، تغضب، لما تغضب يمكن تشتم اهله، يمكن تشتمه. ماشي، مره طوف مره ثانيه، لكن لازم خواتي وبناتي يهدون، لازم تهدى. اليوم يبدون. اذا خواتي، انا ما اعرف والله ما اعرف، النساء عندكم عصبيات في المنطقه؟ والله ما ادري. والله جزاك الله، بعطيك هديه. اي والله اخواتي ما الشيخ قال بناتنا طيبين طيبات، كفو والله تربيتكم الحمد لله. الرجال عصبيين شويه بس، والله منطقتكم حلوه شويه خفيف. ها لا والله ما ادري، والله جد. لا الرجال احتك معاهم، بس طبيعه المراه عندكم ما اعرف والله. حق الشيخ جزاك الله. لا وانت لك هديه بعد. يا سلام، شوفوا الادب صعد هني، يا سلام عليك.
ايش اسمك؟ ونعم محمد الأحمر ونعم. الله يحفظك. إذا يا جماعة اليوم راح نروح البيت اليوم كلنا واللي يشوفونا من خلال البث. اليوم التطبيق الآن يا جماعة مو تغيير كامل، اللي يغير كامل بعد زين، لكن خف 10%. واحد يا جماعة واحد يعني يمن على زوجته، وديتش عطيتش كذا كذا. زوجة تعاير زوجها، خطبوني قبلك 5. ليش مغث ابليس والله 5 قبلها انا رجعتهم. قول الحمد لله اللي اخذناك. الكلمة ثقيلة. اذا هو عصبي يطلق بالكلمة، بس اذا هو عاقل متزن يقول لي والله احمد ربي عز وجل اللي اعطاني الجوهرة هذه، يا ربي لك الحمد، انت جوهرة حياتي. انت طريقتكم هكذا صح؟ لا خطأ بعد؟ والله كلامكم حلو، والله كلامكم حلو. اي والله العظيم قاعد معاكم. حتى ترحيبكم بالضيف حلو. احنا نقول مرحبا، احنا شو نقول له؟ قال مرحبا، نقول له مرحبتين ومكثرين. انت مرحبا الوف، مرحبا الف. اي والله الله يبارك فيكم. زين، اذا هذه يا جماعه ايش مقصود الرسمه نتذكرها؟ اقطع الجذر، غضب، عناد، كبر، من على الآخرين، الشيء الرئيسي مو الفرعي. هذا الغضب، هذا اللي في السيارة جالس غضبان، هذا اللي غضبان على ايش هو؟ على الزحمة، على الزحمة صح. هذا لما غضب تغيرت الزحمة، خفت. والله صح، والله كفو، والله انك كفو. ليش يغضب يصرخ ما يصرخ؟ الزحمة كل يوم يروح البيت والعمل زحمة متنا، زحمة. ادري سوي حاجة. يقولون عن واحد كان بسيارته عند الإشارة الحمراء فتحت خضرة، بيشغل سيارة ما اشتغلت، اللي وراه سيارة شاحنة شوي كبيرة، صيح له البوري، الهرن احنا نقول، خضر صارت حمراء، فتحت خضراء ما مشت، اللي ورا يصيح له، نزل له السيارة الأمامية، قال الله يرضى عليك ممكن تجي تحاول تشغل سيارتي وأنا أضرب البوري؟ قاعد ورا صيح لي بوري ما تشتغل سيارة، سيارة عطلانة. قال لا أنا صيح البوري، شغل سيارتي. بالذات الزحمة يا جماعة، لا تخلي الزحمة أنت تروح البيت غضبان وتخلي الغضب في الزوجة والعيال. أحد يكلمني هي زحمة. ايش يقدر يسوي؟ واحد من اصحابي في الكويت سوى العمل هذا، كل يوم ياخذ من منطقة اسمها الجهرة، منطقة يعني بالنسبة لنا في الكويت بعيدة، بالنسبة لنا يعني 40 كيلو، وهذا في آخر الدنيا يعني 50-40 هذا مبعد. دوامه ساعة يروح العمل، ساعة راجع، كل يوم يدرس ماجستير في البحرين. ايش يسوي مع الزحمة؟ راح أخذ كتب الماجستير وقراها قراءة على سيديات سجلها، كل يوم ساعة يدرس ماجستير، ساعة يدرس ماجستير. صار زحمة ما صار زحمة، استثمر الزحمة، يراجع الماجستير. واحد ثاني من أصحابي يراجع حفظه للقرآن الكريم في الزحمة. يقول أبو خالد وين أحصل ساعة إلا ربع نص ساعة، يعني مجموعهم في اليوم ساعة ونص كل يوم بس أحفظ قرآن الكريم، ما وين أطلع الوقت هذا؟ الله عطاه وقت الزحمة، رايح رجع من أحسن ما يكون. فهذا بدال ما يغضب ويوتر أسرته وعياله، يسوي شيء نافع أفضل. فالمقصود بالصورة إذا التصرف ما يفيد بطل. أنا ودي 2 من الشباب يجونا بتمرين، عندي تمرين بسيط. ما شاء الله، هنا حياك واحد وانت حياك، 2 بس يا شباب، كل واحد سامحوني. انزين الشباب ممكن يعطونا شوية ماي الله يرضى عليهم؟ وين 2؟ حياك الله. سلام، شلونك؟ ايش اسمك؟ فهد. ونعم.
شو اسمك؟ ونعم والله خالد. شو اسمك؟ مشاري. انزين انا فهد، انت بيك تصير حكم حق الشباب. زين تاخذ هذه عندك بزياده حق الشباب. لا لا لا، اذا لحظه اعطي لحظه، ابي قاروره ماي. قريب ولا صعبه؟ عشان نبي نبدي. إيه؟ فهد انت الحكم، خل هذا عندك. هذا تمرين شفته في اليوتيوب وعجبني وابيكم تسوونه. ابي هذا تربط على راسك مثل شغل اول، لما كانوا يربطون القطره يلفونها لف، تعرفها؟ شفت الناس من الشيبان؟ نفس الشيء، تاخذها تلفها على راسك هكذا. يلا هذه اول خطوه. يلا يا بطل، جزاك الله خير، ما قصرت. ايه ثبتها بالزين. إيه نرجع عادي عادي، مو مشكله. يا سلام عليك يا بطل. يلا بسم الله. صح. اي بس اربطها، ثبتها. ساعدهم فهد، خلي فهد يساعدك. شوف شغل دقة جودة، ها يثبت الكاس بسم الله عليك، بسم الله عليك، تبارك الله العلي العظيم. ايه انتم من منطقة؟ شوف راسكم يابس، العزة والأنفة والها. اساعدك؟ لا انا بروحي. بسم الله ما شاء الله تبارك الله العلي العظيم. يا سلام فهد. الآن في تحدي شوي غريب، بننزل هذا شوية، راح نحط شوية ماء هنا أو هنا، واحد فقط. نبي اللي عنده الماء يحط الماء هنا. أول شيء وين الميكروفون؟ إيه عطى خلي يقول، خوش كلمة قول حق الجماعة. يكون هو جالس وانا اصبها فوقه. هذه أول خطوة صح؟ زين نصب الماء عندك يعني؟ بسم الله. يلفون. تعال عندي يا بطل. يا سلام. ايه وانا اغطي عليهم. ها شوف يا بطل، هذا الماء شويه. ها بس بسم الله. ما شاء الله عليك. صح صح، ماشي ماشي، كمل كمل عليك، ما كمل. لا كمل كمل، نجحت، ماشي ماشي. الله يعطيك العافيه. زين ابيك ترجع الحين هني، رجع للماء. في شامبو؟ لا لا يرجع. لازم لحظة، أنت قلت ما يرجع، أبيك ترجعه مرة ثانية، بس أبيك لا تستعجل. شوية حطيت. بسم الله عليك. أو بسم الله. حطه مرة ثانية. فهد ثبت هذا داخل. لا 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 تفكه، لا تفكه. ضبطه. لا أول خلي ضبطه، مو مشكلة مو مشكلة. إيه ضبطه. بس عاد الحين لا تستعجل. اي زين. جاي تصورني؟ صار لي ساعة ما صورتني، الحين حق شباب صورهم. ان شاء الله، وانا ودي اصور معاك بعد. راح عندي هدف يا جماعة. ليش هذا في هدف؟ يا وليدي ابيك تصورنا. ها تضغط هذه. يلا يلا. زين ايوه تمام روعه. عطني الميكروفون عنك. شديته ولا بعد؟ فيديو. يا سلام عليك والله انك نشمي. ايه شد. يا سلام بسم الله. بس شويه شويه. ايه بس خلاص، بس لا تستعجل.
اي الحين شوي. لا لحظه لحظه لحظه، هذا ما ايوه تنزل راسك شويه شويه بعد. ما يهم ما يهم ما يهم ما يهم ما يهم. الحين رفع شويه. يلا الحين بسم الله لا تستعجل. ارجع ورا شوي شويه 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 بعد شويه بعد شويه بعد نزل راسك زياده. يا سلام عليك. نحييهم يا جماعه. لا تروحون. سولفوا لي اول شيء، شو الفرق بين اول محاوله وثاني محاوله؟ ايش الفرق بين اول مره وثاني مره؟ ان انا استعجلت وهو بشويش بركود. يا سلام. يلا ليش نجحتوا ثاني مره؟ شو اللي خلاكم تنجحون ثاني مره؟ جاوب. زين، تعرفون تحسبون زين؟ انتوا 3 هذه 100 وزعوها، كل واحد ياخذ يعني 500. الله يعطيكم العافيه، مشكورين يا شباب. هناك وزعوها، تستاهلون. اي والله مشكورين، خلصت تمرين روعه. انا لي هدف هنا يا جماعه. الهدف يعني بعد نص ساعه يخلصون النقاش. يا سلام عليك، مشكور. الله يحفظك يا بطل. زين شباب، تدرون قبل لا تروحون انتوا 4 صح؟ توقفون مع اخوكم، توقفون من هناك وتقابلوني قبل لا تروحون. شباب انتوا فريق عمل، زين؟ انتوا فريق عمل من ابها، وتمثلون ابها في مسابقة المشي. من اي منطقة انت؟ كل معاهم ضميت وياهم. زين ابها بعد شاركهم، هذا 5 كلكم. انت الان مثل اللاعب اللي يستعينون فيه من منطقة ثانية، تمام؟ انتوا تمثلون ابها مسابقة المشي. شباب شفتوا الجدار اللي هناك؟ هذا خط النهاية، انتوا خط البداية. لا بدون ركض. المسابقة مدتها 2 دقيقة فقط، 2 دقيقة، زين؟ وانتوا تمثلون ابها. في 100 ريال حق اللي يفوز في المسابقة. 100 ريال. يعني انتوا كلكم فريق، مو في فريق مثلا ابها، فريق مثلا مكة، فريق الرياض مثلا. انتوا الان ابها، فانتوا في فرق، في فريق الرياض، فريق مكة، في فرق. او انتوا فريق السعودية، مثلون المملكة العربية السعودية في مسابقة عالمية، فكلكم تمثلون السعودية، تمام؟ هذا خط النهاية، وفي 100 ريال حق اللي يفوز. راح اقول الشرط ونبدأ، بس فكروا يا شباب، ها فكروا. جاهزين؟ آخر واحد يصل هو الفائز. آخر واحد يوصل هو الفائز. بعد 2 دقيقتين خلاص. يا والله ما شاء الله عليك، والله جواب روعة. قال لازم يفوز، يوصل قبل 2 دقيقتين، بعد 2 دقيقتين. صح كلامك صح. لا احنا 2 دقيقتين بنحسب الدقيقة. قال لازم يوصل قبل 2 دقيقتين، إذا بعد 2 دقيقتين خالف الشرط. تفكير وايد حلو. يلا بسم الله، هذا بقى 1.5 دقيقة الحين. يلا آخر واحد يوصل هو الفائز. يلا تشاوروا وسولفوا. اي بدت المسابقة، بس آخر واحد يوصل هو الفائز. الله يحفظكم، الله يحفظكم. شباب آخر واحد يوصل هو الفائز. خسرتوا؟ والله انت ليش خسرت؟ هي خدعة صح؟ صح. كيف تتعامل مع الخدعة؟ كيف؟ والله يا جماعة تفكير حلو، والله تفكيرهم حلو. الحين خدعة، قال أخوه لازم نتعامل بالعكس. يلا وصلوا حق الحل. صح.
لا بعد ما خلص بعد، تبالك مشغول مع الوقت. اي الله يحفظك. ها وصلت؟ خسرت؟ يتعازمون، لا والله انك والله انك يا سلام عليك، يا سلام عليك. انت اخر واحد. زين، قول شلون الخدعه؟ وين الخدعه؟ في خدعه، وين الخدعه؟ وفي بعد هي خدعة ثانية. ايه انك في ناس مثلا في واحد كان معهم سباق خيول. ايه قال اخر واحد يفوز، فكان كل واحد متبادلين الخيول. صح، فكانوا كل واحد يبغى يسرح في الثاني عشان يفوز. روعه. صح، هذا معروف، هذا تمرين معروف. قال نتبادل الخيول. اخوكم قال نمشي بالعكس. شباب انتوا تمثلون منو في المسابقه؟ من تمثلون من؟ وطنكم، صح؟ الوطن الغالي. ليش تتنافسون؟ ليش تنافستوا؟ ليش المنافسه؟ انت وليد ايش قال؟ قول تنافس. اي صح، بس قول الكلمه اللي قلتها. قلت كلمه عجيبه، قلت 100 ريال ما يسوى نختلف عليها. كلنا اخوان. يقول احنا اخوان، اخوان نتنافس على 100؟ حرام، ما نتنافس. ما في يعني مو على دين، مو مساله دين ولا ما نتنافس عليها، دي نتفاهم. طيب ووليدي قال في خدعه، والحبيب هني مع اخوه لا اللي يتعازموا علي الطلاق انك تروح. الله احسن لاحق. وحبيبنا وصل. شباب اذا انتم تمثلون وطنكم لازم تتفقون ان يا سلام، ان 4 يوصلون يخسرون، ويجي الخامس ياخذ الفلوس ويوزع عليهم بالتساوي. صح؟ الفلوس لمن؟ انتوا فريق واحد صح؟ الفلوس حق الفريق كله. اي لا انت الحين وصلت، واحد خسر بقى اخر واحد جه وصل، عطوه الجائزه، ياخذ الجائزه ويوزع عليهم، لانهم في فريق، هم فريق يمثل السعوديه الوحده مع بعض، صح؟ ومفهوم ثاني ما نخلي الفلوس نختلف عليها بين الاخوان، لا ما نخليها الفلوس، صح؟ وفي ناس انت اللي مشيت كذي، ها؟ حتى انت مشيت ها بالطريقه هذه، واخوانهم لا راحوا تمام. يلا يا جماعه، من ياخذ الجائزه؟ كلنا. والله من اللي قال 20 والله صح، هذا 20 والله يعطيكم العافيه، والجمهور يحييكم الحين. يا سلام، يلا يا شباب سريحوا. هنا في المخرج المحاسب هناك عندي سؤال، من اللي فاز؟ ما حد فاز، الفريق فاز. الفريق فاز. شوف السؤال، انتوا فريق صح؟ فريق واحد، كل واحد 20. هذه الصورة يا جماعة يستخدمونها في الإدارة. في الأسرة ايش معناها؟ مرات قاعد نحل المشكلة واحنا قاعد نعقدها. نشتغل كل المطلوب بس نلف وجهنا، بس نلف الوجه ونشوف المشكلة، ما نعطيها ظهرنا. شوف المشكلة وحلها. كان الشيخ بن عثيمين رحمة الله عليه ينقل لي واحد من طلابه كان يقول إذا صارت لك مشكلة الحقها، لا تخلي المشكلة تجري خلفك، لا واجه المشكلة وامسكها وحلها، لا تهرب من المشكلة. وين بتهرب من المشكلة؟ واحد عليه دين يواجه الدين، واحد مع زوجته في خلافات يواجه المشكلة. في بعض المشاكل يواجه ولده أحيانا، مو معركة بس، لا لازم نشوف نغير الطريقة، فقط تغيير الطريقة. هذا سولفت عنه قبل شوية يا جماعة. الحب الصعب في الأسرة. الحب الصعب في الأسرة لما الزوجة أو الزوج يحب زوجته، لكن إذا سجدت المسألة على قال الله وقال الرسول عليه الصلاة والسلام، لا هذا خط أحمر، لا. والزوجة نفس الشيء، تتنازل، لكن فيما قال الله وقال الرسول عليه الصلاة والسلام تقول لا. نفس الأمر، لا طاعة للزوج في معصية لله عز وجل،
يأمرها بمنكر أو ينهي عن معروف، لا ما في طاعة. الطاعة بالحق بالمعروف. ننهي بصورة واحدة يا جماعة، ننهي فيها إن شاء الله. تعرفون هالمكان؟ هذا مبدع في جيزان، هذا في سوق الفواكه في جيزان، مبدع، يسوي خلطات عجيبة. نختم بهذه يا جماعة. بعض الرجال لما تكلمه يقول لك أنا أعطي فلوس، أنا أوصلهم، أنا أجيب أغراض البيت، إذا احتاجوا مستشفى لا قدر الله أوديهم. صح، كلامه صح. هذا الرعاية المادية، هذا الرعاية المادية. أغلب مو كل، أغلب مشاكل الأسر ليست في الرعاية المادية. في مشكلة بس ليست الأغلب يا جماعة. أغلب شكاوى زوجاتنا منا، مو كلها، أغلبها ليست في الرعاية المادية. المرأة تصبر على زوجها الفقير في الأغلب، تتحمل إنه ما يجيب أغراض كثير، تتحمل. لكن في جانب موضوع التعامل أو الغضب، الرعاية المعنوية هي اللي تسوي مشاكل في البيوت. هي الشيطان ينزغ منها. يعني يا جماعة كم نجلس مع أهلنا في البيت؟ كم نجلس؟ عندي كلمة، من كثير من منكم مشغول يا جماعة؟ من منكم مشغول كثير؟ يا حلوك الله يحفظك، بسم الله عليه. كم عمره؟ 6 سنوات، الله يحفظه. يقول مشغول كثير. هذا أكيد والده قاعد يشغله بأعمال شاقة. الله يحفظك، لاحق يا وليدي على الشغل. اللي منكم اخواني واخواتي اللي منكم مشغول جدا، وراح اقول كلمه خاصه في الناس اللي عندهم رساله في المجتمع او يعملون في جمعيات تطوعيه، يعمل الصبح العصر لليل جمعيه تطوعيه، يروح البيت ما في حيل، زوجته قاعد تكلمه وهي قاعد تقول له شريت اليوم وكذا، راح منهك. ايش الحل؟ الحل إنه يعطي جودة الوقت وليس كم الوقت. جودة الوقت، يعني لو قدر يعطي أهله في اليوم ساعة بس، ساعة صافية، يا ساعة يمازح، يا يلاعب، يا ينصت، يا يغازل، إن شاء الله 10 ساعات باقي. يا جماعة جربوا انصت. مرات زوجاتنا احيانا يكلموننا مواضيع غير مهمه عندنا واحنا كذلك، انصت، الموضوع مهم عندها. اقول شيء ثاني يا جماعه، احنا واخواتنا وبناتنا، اذا اردت ان تخلي واحد يعني يرتاح لك، ايش تعمل من بين الاشياء؟ اهتم باهتمامه. انا اجيب مثال، وربما ام خالد تسمع الحلقه هذه، والله ما اعرف، يمكن خالد الله يحفظها ويحفظكم يمكن تسمع. ام خالد في الكويت واحنا متزوجين صار لنا الان بفضل ربي 36 سنه، الفضل لله والمنه. ام خالد فيها شيء غريب على النساء. ام خالد تحب السوق. انا ما ادري عنه هني، كل يا الله يحفظكم. ام خالد تحب السوق، أنا ما أحب السوق، ليس فقط من الباب الشرعي، بس أنا ما عندي ميل في السوق. بس إذا مخالد جت من السوق، خاصة إذا سافرت مع عيالي أو رحت معاها مثلا، صار الله كتب لنا روحة مثلا لندن حق التسوق زينة، إذا صارت يسرت وإحنا قاعد بلندن، جت مخالد من السوق، أنا أخذ فندق قريب من السوق. إذا بدت مخالد، عندنا 7 أبناء و3 أحفاد بفضل ربي، فمخالد تسوقها للأبناء، أنا أنصت لها بعشق، مع أني ما أحب السوق. ما شاء الله مخالد، وين حصلتي هالفستان؟ هذا في محل، رحنا ما حصلنا، قالوا لنا مكان ثاني، وأنا أقول ما شاء الله. ومرات النساء يبالغون، الحين بقول مخالد ما إن شاء الله ما تسمع،
مرات شد ام خالد اقول لها زين وفستان الجازي، حفيدتي الجازي، بنت ولدي خالد، حفيدتي الجازي، حفيدتي الجازي، قول الله يخليها الله يحفظها. اقول حفيدتي الجازي 4 مرات اقول حفيدتي الجازي. قلت ام خالد، اقول ام خالد، المهم كمل قاعد اقول الرعايه المعنويه هذا الرعايه المعنويه. او حفيدتي الزين، الشيخ ما الله يحفظها، الله مو من قلب كلش الله يحفظها الله يحفظها. المهم يا جماعه والله اسمع ام خالد، يوم من الايام اذكر موقف، ما شاء الله هذا فستان الجازي وين حصلتيه؟ رحت محل ما اعرف وين، دخلت سكه في السوق، لقيت محل ما حد يعرفه. شو مخدرات؟ شنو يعني محل ما حد يعرفه؟ بس على اساس تحس انه تميز وما حد عرف. واخر قطعه هذه اخر قطعه، والله يا جماعه انا ماسك لساني، انا خريج حقوق، المفروض اقولها لا هذا يخضع لوزاره التجاره، ولا بد ان هناك مفتشين من البلديه ايضا، وانه حسب الماده 5 شرطه 1 اخرب القعده. انا هذا ماسكه صراحه ماسكه. شنو ما حد يعرفه يعني ليش؟ خلي احد، شو يضرني حد يعرف ولا ما حد يعرفه؟ بعض الرجال يقعد لها بالوحده، لا ايش اسم المحل؟ يطلع بالجي بي اس هذا المحل، يدخل جوجل، تعرفين هذا المحل يجونا بالسنه 50,000 واحد. ليش؟ فيا جماعه الرعايه المعنويه، الكلمه الطيبه، الجلسه، الترحيب. ولدي صديقي لما قال له ولده كفو الذئب، الولد هذا ما عطى والده هديه، قال له كلمه. فيا جماعه احنا الحين واحنا قاعد نختم دردشه اليوم، لا بالذات الرجال او النساء تقول انا اللي طبخت له، انا اللي اسوي كذا، انا اللي اختار ملابس عياله، انا اللي اوديهم المدرسه، انا اللي صح، كلها في الرعايه الماديه. المعنويه ايش تقول الزوج؟ زوجة صاحبي رحمه الله عليها دكتوره نوال الله يرحمها، شو الكلمه الطيبه حق الزوج، يزعلها وتراضيه، هو غلطان تراضيه. هذا الرعايه المعنويه. اما الماديه تعطيه الدواء، تتاكد من صحته، تشوف الضغط، هاي رعايه ماديه. حتى الولد يا جماعه، حتى الابناء اليوم يا جماعه، اليوم اذا رحنا البيت اليوم او وانتم جالسين ابعث رساله. والله يا جماعه المستشفى الالماني اي صوب صار، اي جهه؟ الجهه قبل 7 أو 8 سنوات موقف ما انساه عندكم. محاضره كانت عندي او دوره في المستشفى الالماني، وحاضر معانا عسيري الله يذكره بالخير، واحد معروف عندكم، وزوجته مع النساء. وقلت ذاك اليوم المثل ان مرات يا جماعه مو لازم اللي يحب يسوي هالشيء حسب العرف والعادات. قلت عن واحد من اصحابي اللي حب راس زوجته، مثل العجمي اللي قلت عنه، ومثلي انا قبل 8 سنوات، انا في بيتنا العرف ما نحب راس الزوجه، العرف. بس قبل 7 سنوات او 8 حبيت راس ام خالد بدون زعل. وموقف ربما سمعتوه بعضكم في اليوتيوب، موقف ما انساه، انا جاي من السفر، ام خالد حبتني بالوجه حسب العادات في منطقتنا. انا اعرف يا جماعه والله القبائل حسب عرف القبائل عندكم، الرجل يقبل زوجته بالخدين اذا جاء من السفر امام الابناء. ما ادري، احنا عندنا القبائل لا، احنا في القبائل اغلبهم ما يسلم بالخدين امام زوجته امام عياله. عندنا صوب الحاضره عندهم هذا الامر. انا الحين ما اتكلم عن قبيلتي انا في العادات، اتكلم عن اطباع المجتمع. فانا قبل جاي من انا ما احب راس ام خالد، بس السلام نسلم، تحب ام خالد تسلم عليه بالخدين وتحب راسي، هذا العرف عندنا. ذاك اليوم والله يا اخواني واخواتي بدون سبب قلت ليش ما اقبل راس ام خالد؟ حبت راسي حبيت راسها. لكن الصراحه وللاسف الشديد شعرت بالاثم داخل. للاسف الشديد الاثم وما حاكى. شوف بقايا جاهليه. انا فيني ابو جهل ولهب صغار كم واحد موجودين عندنا صح؟ تحركوا
تحركوا هذول. الشيطان انا ما خبرتم خالد، بعد اسبوعين سفره ثانيه جيت تكرر الموقف، حبت راسي حبيت راسها، فما طاوعت المقاومه، مقاومه الشيطان هذه للتغيير، مقاومه شيطانيه ما طاوعتها، حبيت راسها. بعد شهر مره ثالثه حبيت راسها، حبيت راسها. المره الرابعه صار المحذور، جيت ام خالد حبت راسي وعطتني راسها، صار حق مكتسب يعني. قلت لهم خالد لا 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 ما هو حق مكتسب، هذا فوق البيعه، فلا توثقينه ترى هذا مو حق مكتسب ابدا. الشاهد فقلت هالقصص في هني المستشفى الالماني. خلصنا، جاني هذا الشخص من وجهه منطقتكم، قال والله ابو خالد، بعد يعني شافني بالليل، قال لي ابو خالد والله في موقف السيارات يوم جت زوجته ركبت السياره يقول حبيت راسها تقديرا لها، اللي هو التطبيق يا جماعه. إيه؟ الشخص هذا عسيري، قال ابو خالد ما هي من عاداتنا ويقول بعمري ما حبيت راسها، بس والله يوم قلت ان من اكرام الزوجه تحب راس الزوجة خلاص. هذا يعني ما هو لازم. ماشي يا جماعه، اذا خل نلم الموضوع. احنا عندنا 5 اشياء في الاسره. يا خلصنا ان شاء الله، بس ابي نص ساعه زياده. راح اسلم بعدين راح ابقى حق الاسئله. يا جماعه راح نختم عشان الكاميرات، بس اكون موجود حق الاسئله. اذا في سؤال الله يحفظكم. سامحوني طولت عليكم يا جماعه، طولت عليكم سامحوني. يقول لا والله كمل، اقول سامحوني. الشاهد يا جماعه احنا عندنا 5 اشياء: المشاعر داخلنا، الاصل العلم المعرفه، المهارات نتدرب، الاخلاق ركن، الاذواق مو ركن مهمه بس سمسمها احسن الواحد يسويهم. ننظر لها. 2 مرجعيتنا في الاسره الكتاب والسنه، اي شيء يخالف الكتاب والسنه لو جاينا من اليابان ولا من اعظم دوله في الدنيا ما ناخذه، لا. 3 ابدا يا جماعه. الطبع شديد، ابو طبيع يترك طبعه بس بعسر، ابو طبيع يترك طبعه لكن جهاد النفس. اسال الله سبحانه وتعالى انه يبارك فيكم، في اولادكم واهلكم واموالكم ومنطقتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار